commencer le travail pour commencer les ingénieurs entre eux. Donc ils ont mis en application, ils ont mis en un échange instantané. اليوم كيف حضرتوا معنا انا وكاين مشروع كنت متوقع اتفاقيه شراكه ما بين الهيئه الوطنيه للموثقين بالمغرب والجمعيه الموثقين بالسنغال. دونك هذه الاتفاقيه جات بناء على دعوه من المجلس الوطني للموثقين من بعد سلسله ديال اللقاءات اللي كانت مع السيده الرئيسه ومجموعه والرؤساء السابقين ديال الموثقين بالسنغال، على اساس انه تطوير شراكه تعاون والاشتغال وتبادل ديال التجربه في ما بين التوثيق المغربي والتوثيق السنغالي. دونك هادشي جا في اطار التصور العام ديال الهيئه الوطنيه للموثقين المغرب اللي كان هو من احدى نقاط ديال البرنامج الانتخابي، تبنوه الموثقين ديال المغرب اللي نسج الشراكات جنوب جنوب والتعاون ما بين الموثقين ديال المغرب والموثقين على مستوى القارة الإفريقية ككل. دونك هذه جات من بعد الاتفاقية الأولى اللي كنا وقعناها مع الموثقين ديال موريتانيا. كنا استقبلنا مجموعة ديال الرؤساء ديال الموثقين ديال 5 دول إفريقية أخرى اللي من بعد رمضان إن شاء الله غنبداو تا هما في سينياتور ديال الاتفاقيات معاهم. دونك أهم حاجة اللي غنشتغلوا عليها كما تم الاتفاق في الاجتماع ديال اليوم بانه التوثيق الافريقي انه غيشتغل بالقوه ديالو وبالكفاءات ديالو وبالتجربه ديالو من خارج ما كان يتم سابقا، لانه التوثيق كان هو ارث ديال التوثيق الفرنسي وحان الوقت بانه كل واحد ياخذ الاستقلاليه ديالو، خاصه أن التوثيق المغربي اليوم وصل لواحد المستوى اللي تجاوز مجموعة ديال النقاط. أون بلو غيان أبخوندغ من عند المرجع القديم، ولكن عندنا حنا ما نعطيو اللي لا سواء التوثيق الأفريقي ولا التوثيق على المستوى الانترناسيونال. خاص لي زاكس استراتيجيك اللي غادي يشتغلوا عليهم اللي هو لو ديجيتال، لان التوثيق المغربي هو رائد على المستوى الدولي اليوم في كل ما يخص لو نوتاريا ديجيتال، التوثيق الرقمي باعتماد التوثيق الالكتروني، باعتماد البصمه الالكترونيه، باعتماد ليشونج تبادل المعطيات ما بين الهيئه الوطنيه للموثقين اترافير سيستيم دانفورماسيون توثيق اللي هو ملك ديال المجلس الوطني والادارات العموميه والابناك. ايضا انه اليوم العمل ديال الموثق اصبح اكثر رقمي كانه ورقي. هذا الشيء حنا درناه في اطار استراتيجيه عامه ديال الخطه توثيق 2030، اي اعتماد صفر ورقه داخل المكاتب ديال الموثقين. دونك تم توقيع الاتفاقيه اليوم كما حضرتوا معنا، على اساس بانه نعطيوهم حنا فين وصلنا، اي او ميم طون غيكون عندنا لقاء معهم في السنغال في المواد فان دو مواد مي ان شاء الله، باش او ميم طون فا بارتيغ افيك نو انجينيور بور بروندغ اشنو هما محتاجين بور ديجيتاليزي اوسي لو نوتاريا اون سنغال. دونك نو افون في لو ديبلاسمون او ماروك parce que donc avec mon confrère le président Sabiri nous avions eu à échanger lors de nos rencontres à l'étranger sur le projet de mettre en place une caisse des retraites. Et donc comme je sais que le Maroc est très avancé sur ce point, nous avons fait le déplacement avec la caisse des dépôts et consignations pour mettre en place le même système parce que nos confrères marocains sont en avance par rapport à nous sur ce point. C'est l'objet de notre déplacement et j'en profite pour remercier de l'accueil vraiment qui nous a été réservé au Maroc. On a eu un accueil extrêmement chaleureux et ça ne m'étonne pas. Le Maroc et le Sénégal sont des pays frères, donc très sincèrement, nous avons eu l'occasion de vraiment de le voir et de le vivre surtout. Merci beaucoup à nos chers confrères, merci à nos hôtes ici vraiment, merci beaucoup. Au-delà de nos travaux sur la caisse de retraite, etc., nous envisageons de travailler sur la digitalisation parce qu'il y a un volet important. J'ai pris la chambre des notaires il y a maintenant 7 mois, 8 mois
Et ça fait partie des projets que j'avais pour la Chambre des notaires. Donc nous avons le projet de travailler ensemble sur la digitalisation, voir comment on peut avancer sur, avec la conservation foncière. Tout un travail, tout un chantier en tout cas, tout un programme va être mis en place avec nos confrères du Maroc. Et nous attendons d'eux qu'ils nous accompagnent réellement, parce qu'ils ont fait un grand bond en avance de ce point de vue-là. La DGSL, c'était le dernier. Thank you.